السلام عليكم. اليوم باش نرجعوا بارتي الاولى نتاع الفينانسيير باش نعاودوا السيكسيون الاولى والثانيه نتاع الاكسبلواتاسيون نتاع الانفستيسمون. احنا توا كنشوفوا عندنا من الاول باش نقراو لي سورس دو فينانسمون، باش نكتبوا شويه كتيبه من بعد باش نجيو لهذا. دونك عندنا لي سورس دو فينانسمون. لونتربريز عندها دو سيكل. هاي السيكل الاول اللي هو الاكسبلواتاسيون اللي هو اكور تيرم لي زوبيراسيون موان دان. هذوما لي زوبيراسيون ديكسبلواتاسيون هذوما عندنا ان بوزوان بور لي فينانسي اللي هو لو بي اف ار، ان بوزوان دو فينانسمون du cycle d'exploitation. والبزوان هذيا منين يجينا؟ هو جاي من الديكالاج entre les encaissements et les décaissements. كان جاو كليونات يخلصوا في وقتهم والفلوس تدخل في وقتها قبل لي ديكاسمون، وقتها ما يصيرش عندنا ان بوزوان. مادام عندنا ان ديكالاج وقتها يولي عندي ان بوزوان دو فينانسمون كون ابيل البي اف ار، بوزوان ان فون دو رولمون. بوزوان هذيك كيفاش نحسبوه؟ بي اف ار هو لي بوزوان ديكسبلواتاسيون moins les ressources d'exploitation. Les besoins اللي عندي ينجموا يكونوا مثلا معروفين، هما ستوكاج matière première ولا produit fini. ستوكاج هذاك c'est un besoin، حاسب فلوس pour financer ستوكاج هذاك. créance client زاد قبل فما عندي برودكسيون، عندي زاد كريونس كليون، الفلوس اللي تقعد عند الكليونات هذيك سي ان بوزوان، الفلوس مازالت ما دخلتش ما قعدوا عند الكليون. موان لي ريسورس اللي هي الديت فورنيسور ولا زاد لافونس كليون. سي ان كا رار اما موجوده كي ناخذوا افونس من الكليون هذيك سي اون ressources. هذوما اللي معناتها لي ressources d'exploitation، وهكا نحسبوهم. هذو يتسمى بي اف ار نومبر دو جور ولا نورماتيف. من بعد تحسب بارابور او شيفر دافير او تاكس، شنو 20 جور 30 جور بارابور او شيفر دافير او تاكس. ومن بعد نحسبوها اون فالور، نعملو بي اف ار اون فالور هو بي اف ار اون جور فوا chiffre d'affaires hors taxe. ديما نخدمو chiffre d'affaires hors taxe على خاطر la TVA elle n'est pas supportée par l'entreprise. donc نعملو chiffre d'affaires ديما hors taxe. باهي les sources هذوما اللي باش نخدموهم. les sources qu'on va utiliser pour financer exploitation هو 3 sources. donc هذا السيكل الاول مازلنا في السيكل ديكسبلواتاسيون. سورس دو فينانسمون ديكسبلواتاسيون كيف ديجا شفنا منهم سورس اللي هي الديت فورنيسور. اهم سورس هي الديت فورنيسور. كما يجيش سي الفورنيسور يصبر عليا ما نشريوش. دونك نجم انا ما عنديش فلوس ونجم نشري كي يصبر عليا الفورنيسور يقعد يسال. دونك سي اون سورس دو فينانسمون. هذه السورس الاولى ديجا حسبنا بها البي اف ار، حسبناها. سينون كي يقعد عندي ان بوزوان مالغري سورس هذيا جو بو ريكورير ا دوتر سورس كيما لي سكوم دي زيفي. شنو هو لي سكوم دي زيفي؟ باش نبيعو كمبيالات للبنك قبل ليشيونس نتاعو لي سكوم دي زيفي، والبنك فا بريلفي دي زاجيو. لي زاجيو هذوما تو نحسبو من بعد هما لي زاجيو اللي عندنا هما جيو
TTC et TVA هما ثلاث حاجات فيهم ديسكونت وفيهم لي كوميسيون TTC عندنا لي كوميسيون و TVA نتاعو. ليسكونت عندنا في فورمول تو نشوفوها من بعد كيفاش نجمو نحسبو. ليسكونت هو E égale دونك كوميسيون يعطيها لي في ليكزرسيس نضربها في 1,19 باش نلقى TTC يعطيها لي اور تاكس جينيرالمون. و تو نشوفو كيفاش نحسبو الأور تاكس وكيفاش نحسبو TTC. بالنسبة للديسكونت عندي في فورمول. الديسكونت هو الكونتر بارتي نتاع اللي نتاع لو فات اللي لونتربريز قاعدة البنكة قاعدة تستنى باش تخلص، خاطر انت كي باش تبيع لها الكمبيالات توا البنكة هي باش تقعد تستنى ليشيونس باش تخلص فيه تشد لي توا هي فلوس. دونك هذيك الديسكونت هو الكونتر بارتي نتاع البريود اللي قاعد تستنى فيه. دونك باش نعملو اللي هو النومينال نتاع الكمبيالة قداش فيها فلوس فوا التو ديسكونت تو كوموبلي فوا النومبر دو جور ان النومبر دو جور هذيك تحسب من دات دو ريميز على ليسكونت نيغوسياسيون زي تبقى الدات دو ريميز على ليسكونت حتى شي الدات ديشيونس معناها البنكة قد باش تستنى باش تاخد فلوسها وساعة ويزيدوا دي جور دو بون ساعة يقولك زيد اجوتي 2 ولا 3 جور دو بون. دونك A fois T fois N sur 36 000 عليه 36 000 خاطر البنكة العام فيه 360 جور وبورسونتاج احنا استعملنا الفوق دونك عندنا سور 100 دونك زوج اصفار اخرين. دونك هذاك الديسكونت كيف تحسب ديسكونت A fois T fois N. دونك هذا الركور الثاني السورس الثاني يعني الديسكونت كان عندنا كمبيالات نجمو نبيعهم للبنكة بور فينانسي البي اف ار نتاعنا. سينو نجم زادا البنكة دخلنا في الروج تعطيني ان ديكوفير بانكير نجم نتفاهمو معاها باش ندخل في الروج ومن بعد نخلصو هذاكا. دونك يتسمى découvert bancaire, c'est-à-dire avoir un solde créditeur du compte banque. C'est un accord مع عند البنكة. accord montant معين وزاد accord البريود معينة باش نقعدو فيها في الروج ومن بعد نرجعو والبنكة تقصلنا دي زاجيو زادا كيف نفس الفورمول. لي زاجيو تي تي سي كيف جوست في عود ديسكونت اللي اسمه انتيري نحسبو الانتيري نتاع البريود اللي قعدنا فيها في الروج. فما دي كوميسيون TTC ياخوهم لونتربريز والانتيري هذه نفس الفورمول هو المونطون دو ديكوفير فوا لو تو ديكوفير فوا ان قداش قعدنا في الروج في الديكوفير جينيرالمون او موان هذيك علاش نقسمو سور 1200 12 و 100. دونك هذوما لي سورس دو فينانسمون ديكسبلوطاسيون نجمو نشوفو حتى لي فورمول نتاعهم نتاع هذوما نتاع لي فورمول نتاع ليكسبلوطاسيون هاو باش نشوفوهم بنا تو من بعد نبعثهم لك لي فيش فيش نخرجو دونك احنا خاطر بدينا بالاكسبلوطاسيون مستانسين نبداو بالفينانس بالانفستيسمون دونك بدينا بالاكسبلوطاسيون exceptionnellement هذا شوية الموديل دو فينانسمون بعد نشوفوها المفيد فوالا لي فورمول نتاع ديسكونت كيف تحسب ا فوا تي فوا ان سور 36000 لي كوميسيون لا جيو تي تي سي وفما الكو دو ديسكونت كي يقول لي كو دو ديسكونت كي نبدا باش نكومباري ما بين لي دو اوبيراسيون l'entreprise عندها possibilité باش تعمل ديسكونت وعندها possibilité باش تعمل ديكوفير نكومباري بالور تاكس نخدمو بالكو خاطر اذا كان حاجه ارخص من الاخرى بالور تاكس راهي زاد ارخص منها بالتي تي سي كيف دونك نحسب جوست ديسكونت مع الكوميسيون اور تاكس والنيت اللي باش ناخوها هي نومينال موا لا جيو تي تي سي واحد. وهذه لي فورمول نتاع الديكوفير بانكير دي فوا تي فوا 1 sur 36000 والاكثريه sur 1200. بالنسبه للبي اف ار en nombre de jours كنا نشوف فيه besoin de moins ressources stockage plus production plus stockage plus créance moins dette fournisseur. هذوما لي فورمول نتاع l'exploitation تنخدمو ابليكاسيون بعد analyse de l'équilibre financier. donc مادام عندي بي اف ار باش نشوف comment le financer زاد par la ressource permanente اللي الاف دي ار شنو هي ressource stable non stable
والا اكتيف كورون مون باسيف كورون هو ليكسيدون نتاع لي ريسورس ستابل اللي عندي بعد ما نعمل لانفستيسمون، يعني بعد ما نخلص لي زومبلوا ستابل، واللي يقعد هذاك ليكسيدون باش نخلص بيه البزوان معناها باش نعمل بيه فينانسمون تاع البي اف اي. دونك من السيكل دانفستيسمون ليكسيدون تاع السيكل دانفستيسمون باش نعديه للسيكل ديكسبلوطاسيون. دونك كي يبدا عندي اف دي ار بوزيتيف معناها فما اكيليبر مينيموم، دونك دو اكيليبر هما عندنا الاكيليبر مينيموم والاكيليبر فينانسي. دونك يبدا عندي اكسيدون راني باش نغطي بيه البي اف ار، وكاين الاف دي ار يغطي البي اف ار باش تقعد الفلوس في التريزوري. في وقت هذاك نقول سي ان اكيليبر فينانسي. تريزوري هي تريزوري اكتيف مون تريزوري باسيف، ولا فورمول دو فيريفيكاسيون اف دي ار مون بي اف ار. دونك كان عندي تريزوري نت بوزيتيف راهو اكيليبر معناها عندي اكسيدون قعد ولونتربريز يلزمها elle doit l'investir، مش باهي لونتربريز ياخذ عندها برشا فلوس في التريزوري. وكان نيجاتيف راه ديزيكيليبر معناها لو اف دي ار ما يغطيش البي اف ار، دونك باش نقعدو مستحقين فلوس اخرى. دونك اون فا شيرشي دو سورس دو فينانسمون كيما قلنا لي سكوند دي زيفي ديكوفير بانكير، نحاولوا نقصوا في البي اف ار معناها نقصوا في لي زاكتيف كورون ولا نزيدوا في التريزوري في الباسيف كورون. معناها كيفاش نزيدوا في الاكتيف كورون؟ الاكتيف كورون هو فيه الستوكاج، الستوك نحاولوا نقصوا في الديوري دو ستوكاج، نحاولوا نقصوا في الديري كليون هذوما لي زاكسيون، والا نقصوا في نزيدوا في الباسيف كورون معناها نزيدوا في الديت فورنيسور يولي فورنيسور يصبر علينا اكثر. دونك هذايا حل باش نقصوا في البي اف ار. Donc voilà, par l'augmentation de la rotation du stock, des délais fournisseurs et la diminution des délais clients. On augmente de rotation, durée de stockage تنقص. Donc هذوما لي فورمول نتاع التريزوري نيت نتاع البارتي نتاع ليكسبلوطاسيون. باهي طبعا نشوفوا ابليكاسيون صغيره هكا ينجم يعطيني شيما كيما هكا نتاع سيكل ديكسبلوطاسيون تاع لونتربريز ويعطيني لي دوري. دونك عندنا لاشا دو ماتيير بروميير من الاول يصير لو 1 افريل، الديبي دو فابريكاسيون لو 11 افريل. هذه دوري دو ستوكاج، دوري دو ستوكاج هذيا نجم نحسبها هي مش محسوبه، هو يعطيك دوري محسوبين يعطيك تحسبها منتي. المفيد لازم تعرف الدوري هذه نسميوها دي ان. دي ان نحسبها من لو 1 افريل حتى كشي ال 11 افريل هذوما 10 جور. بون طب مش نقعد نحسب فيهم الكل جوست باش نعرفوا كيفاش نطبقوا الفورمول. دونك عندنا 10 جور دوري دو ستوكاج، من بعد ديبي دو فابريكاسيون لو 11 حتى كشي نتبعوا الفليش الفان دو سيكل دو فابريكاسيون حتى كشي لو 20 افريل. دونك من لو 11 لو 20 هذايا نجم نكتب له تأخير أوضح دي 2 دوري 2 اللي هي قلنا 20 موان 11 9 جور. دونك عندنا 9 جور. باهي من بعد نرجع توا فورنيسور خلينا شرينا من عنده كريدي باش نخلصوه لو 15 ريغلومون فاكتور داشا دي فورنيسور. دونك دوري دو كريدي فورنيسور باش نحسب من لو 1 افريل حتى يكشي لو 15 افريل حتى يكشي لو 15 افريل. هذا ديما الفورنيسور نسميوه دي كارت. دونك تعطينا 15 موان 14 جور. باهي من بعد او في الفان دو سيكل دو فابريكاسيون طبعا باش يتعدى ستوكاج نتاع برودوي فيني. صنعوا باش تعداو لي ستوك دوري دو ستوكاج دو برودوي فيني من لو 24 ل 10 4 قداش فيه هو فيه 30. دونك هذوكم 10 جور في افريل و 10 جور اخرين في ماي. دونك يعطيونا 20 جور دي دي 3 هذا. دونك دي 3 قلنا 20 جور. باهي بعد الكليون خلصنا في العقل دي 100 خاطر احنا باش نخلصوا الكليون باش خلصنا اخر حاجه هو السيكل يبدا من لاشا حتى كي خلصنا الفورني الكليون لونكيسمون دو لا فاكتور دو فونت. دونك دي 5 الكليون من وقتاش بعنا له الفونت صارت لو 10 5 باش يخلصنا لو 25 6. باهي 5 فيه 31 موان 10 هيدوما 21
و 25 جور نتاع جوان 25 و 21 46 هذوما لي ديوري اللي عندي. باهي كيستيون الاولى شحال فيها الديوري توتال باش نحسبو من الاول للاخر. البوزوان باش نحسبو الفوقانيين هكا هو اليوم الفلوريير. و déterminer le BFR sachant que la journée du chiffre d'affaires 510. باهي احنا قلنا BFR هو besoin moins ressources. باهي البوزوان اللي عندي هما الكل هما بار الفورنيسور. كان فورنيسور ressources دونك باش نجمع D1 plus D2 plus D3 plus D5 هذوما لي بوزوان موا ressources اللي عندي اللي هي D4. دونك نجمعهم الكل مانيش باش نقعد نحسب فيهم. نقولو مثلا نجيو 80 جور دو شيفر دافير اور تاكس مثلا. هذه تسمى البي اف ار النومبر دو جور. هو قال لي البي اف ار اون فالور ديتيرميني لو بي اف ار ناقص اون فالور. دونك باش نلقى بي اف ار اون فالور ناخذ البي اف ار اون جور كنحسب فيه ونضربوه في الشيفر دافير اور تاكس لان il n'a pas indiqué اما راهو سي بار ديفو اور تاكس. كان جا تي تي سي راهو قال لي راهي تي تي سي. دونك هنا نضرب توا 80 يوم دونك ليكيفالون تاع 80 يوم والنهار ب 500 دينار نضربهم في بعضهم يعطيونا 40 ميل دينار. دونك لونتربريز حطتها ب 40 ميل دينار. هذيا البي اف ار. نقولوا توا البي اف ار لونتربريز بور فينانسي هذيا البزوان هذيا. دونك عندنا دو بوسيبيليتي. مثلا باش نقولوا عندنا اسكونت دي زيفي باش نبيعو كمبيالات. نجي نقول مثلا عندي ان افي فيه 45000 دينار. هذا كنسميوه ا نومينال. سي لو نومينال دو ليفي. échéance نتاعو نقولو لو 39 لا 38 باش من pour simplifier. احنا نقولو توا اوني le premier site. Donc l'entreprise pour financer هذايا عملت escompte des effets. l'effet normalement يخلص le 38 لازم باش تبيعو توا à la banque. Banque elle va appliquer taux d'escompte pour le 10% ou commission hors taxe 5 dinars par effet. باهي وإلا عندها الحل recourir un découvert bancaire à un taux bancaire نقولو زادا pour un mois اشتقط ولا 2 mois un taux d'intérêt 12% commission 0,1% du montant de découvert. اللي هو نسميوه هدي montant de découvert. le montant de découvert généralement باش ندخل في الروج pour le montant du BFR اللي حاجتي به اللي ناقصو. يعني يقول لي من بعد ما خير choisir باش نحسب هنا الكو hors taxe. لازم نحسب hors taxe. يقول لي كو ديجا مور تاكس. قلنا كو نتاع الاول هو ديسكونت بلس كوميسيون اور تاكس. ديسكونت ا فوا تي فوا اي. ديسكونت هو ا هي نومينال. انا كنبيعها ب 45000 دونك باش ناخد كنبيع هذيك 45000 نضربها في التو اللي هو 10 خليها 10 فوا ان باش نحسبها ما بين لو بروميي سيت عطيك شي 38
قداش من نهار هما بروميي سيت فيه سيت فيه 31 موان 1 هذوكم 30 و اوت باش توفر 30 هذوكم 30 اخرين 60 دونك نضرب فوا 60 جوج ونقسم sur 36 مانيش نحسب لي فالور هذاك لي ستوند ومن بعد نزيدها الكوميسيون قال 10 دينار ولا 5 دينار باريفي وحنا عندنا كمبيالة واحدة دونك بلس 5 دينار نقولو جيت 400 ألف سوا ديزون 400 دينار دونك تكلف لي هذايا 400 ألف كمبيال نزيد نحسب الكو هذايا تسمى زادا أجيو أور تاكس أجيو أور تاكس اللي باش تاخذون بالك نزيد نحسب توا الكو نتاع الديكوفير أور تاكس باش نقارن ما بيناتهم نشوف شنو يساعدني فيه كو دي ديكوفير أور تاكس كيف نفس برانسيب انتيري قلنا بلس كوميسيون أور تاكس كيف نفس الحكاية الانتيري قلنا هو دي فوا تي فوا اي سور 1200 كان بموا دي هي 45000 ديكوفير باش ندخلو 45000 فوا 12% فوا 2 موا ولا 1 موا 2 موا سور توا 1200 خاطر خدمت بالوجه ونزيدها ال 5% 0,1% du montant de découvert donc ناخد découvert اللي هو 45000 fois 0,1 sur 100 pour jet 420 par exemple. Donc l'entreprise a intérêt à choisir l'escompte des effets car il est moins coûteux. Donc l'escompte des effets est plus avantageux car il est moins coûteux. هذه application simple le besoin en fond de roulement généralement يزينا هكا les exercices يختلفوا من هذا هو البرانسيب. هذه البارتي الأولى نتاع الbesoin en fond de roulement هذا اش فيها donc cycle d'exploitation donc من بعد باش نشوفوا تعديو نشوفوا le choix d'investissement.